اسمعني النهاردة هحكي لك قصة من جزء واحد بس وملاش أجزاء تانية. وللأسف أنا من الناس اللي حزين جدا وأنا بحكيها. هي عبارة عن 3 أسابيع متتالية في مذكرات الشخص ده عزيز على قلبي جدا، دكتور صديق ليا. ركز معايا قوي في تفاصيلها واعرف بدماغك هل القصة دي حقيقية ولا من وحي خيالي أنا. واتمنى منك انك تشير القصة دي في كل حتة، عشان في ناس بجد من اللي موجودة حوالينا محتاجة تسمع القصة دي. هتلاقوهم موجودين في حياة كل واحد فينا، فياريت يسمعوها، يمكن يراعوا ربنا في اللي حواليهم. فيلا بينا مع بعض. المذكرات مكتوب فيها من فوق: الأربع 1 مايو 2024. أعرفك بنفسي، أنا دكتور كريم، طبيب نفسي، ودي مذكراتي مسؤول فيها عن كل حاجة ليا أنا وبس. أنا كدكتور شفت حالات كتير جدا، كل واحد فيهم وليه حكايته وليه تفاصيله وليه ألمه، بس في حالة واحدة بس هي اللي فضلت معلقة في دماغي، حالة هزتني من جوايا، ما رجعتنيش الدكتور اللي كنت عليه قبلها، وما قدرتش انساها. حالة طفل اسمه يوسف بس، من غير اي اسم تاني جنبه. يوسف كان ولد جميل جدا، عيونه عسلي، شعره كيرلي، لكن لو بصيت في عيونه هتلاقي حزن غريب، حاجة مش طبيعية بالنسبة للسن اللي هو موجود فيه. عيونه دايما بتلمع، مش فرح، لأ، دي كانت دموع تحسها محبوسة جوا عينه، دموع ما نزلتش، دموع خايفة تخرج، دموع مش موجودة بشكل طبيعي في طفل عنده 8 سنين. هو يوسف ما اتولدش كده، يوسف ما اتولدش يتيم، لكن للأسف اليتم كان نصيبه من أول يوم شاف فيه الدنيا. تعال اما احكي لك القصة من الأول ومن زمان قوي، وزي ما يوسف حكاها لي بالظبط. أبوه أستاذ هشام كان راجل بسيط جدا، موظف حكومي وبيقبض على قده، بس كان بيحب مراته حب مش طبيعي، حبه ليها فعلا كان حالة نادرة. ومع بداية حملها ليوسف كان مبسوط جدا وكان مستعد يعمل المستحيل عشان يفرحها، لكن اللي حصل يوم الولادة للأسف ما كانش في الحسبان. مراته حبيبته ماتت وهي بتولد له يوسف. تسمم للأسف محدش ليه يد فيه، ربنا يرحمها. بس اليوم ده كسر هشام جدا، حوله من راجل بيضحك وبيهزر وبشوش لحد ساكت طول الوقت، عيونه دايما زايغة بتدور على حد مش موجود، عيونه على حبيبته اللي مش لاقيها، كأنه مش مصدق للأسف. لكن مع الوقت بدأ رفضه للحياة يمشي شوية نوعا ما، بدأ يأمن بقضاء ربنا وقدره إن هي ماتت، ربنا يرحمها. ومن هنا الدنيا بدأت تضغط عليه شوية. يوسف محتاج محتاج حد يربيه، هشام لوحده مش هيقدر يتعامل معاه، وكان هنا قرار من هشام انه لازم يتجوز، محتاج حد يساعده في تربية يوسف، محتاج حد ياخد باله من يوسف، وبالمعنى الأصح يوسف محتاج يقول ماما. اتجوز أستاذ هشام، مراته ست كويسة شكلها متقبلة جدا، بتحاول تهتم بيه، بتحاول تعوضه عن اللي فات، بتهتم بابنه يوسف بشكل حلو قوي، بتهتم بمظهر يوسف. لكن مع الوقت بدأت تظهر على حقيقتها، ست صعبة جدا، بتحب السيطرة، شايفة يوسف عبء عليها مش ابن ليها، مش عارف دي ازاي. ولما خلفت كمان يوسف اتحول عندها مش لابن، لا ده الابن ضرة، ابن لازم يبقى في الهامش، لازم تبعده عن عيالها بأي طريقة، لأنه ببساطة ابن جوزها، وهو ده مبدأها في الحياة، إنها مش مسؤولة عن ابن مش ابنها، لأنها ببساطة مش أمه. وهنا ابتدت تتشكل الهيئة السوداء جوه يوسف، مشاهد تعذيبات نفسية في داخل يوسف، سواد. في الأول بدأت معاه الإهمال، الأكل مش زيه زي ولادها، لا تعمل لهم هم أكل وتأكله هو طبق رز، مش معاهم، ده يدخله في الأوضة لوحده، أكل ما أكلش مش مهم. وأبوه هشام للأسف مش شايف كل ده،
لأنه ببساطة في شغله هدومه قديمة، ولو طلب حاجة كان الرد صعب جدا. وانا مالي انا يا عم، ما تروح لابوك. وبعدها بدأت تبعده عن ابوه بالتدريج وتشتكي قصاد كده منه دايما. ده يوسف كسر ده، يوسف بيلعب بصوت عالي، يوسف مزعج جدا، لحد ما هشام فعلا بدأ يصدق انها عندها حق وان ابنه مصدر مشاكل في البيت. هو كان عذره شوية بسبب ان امه مش موجودة او بسبب انه يتيم، لكن كان مصدق ان ابنه عنده مشاكل. للأسف ما يعرفش حاجة. كان يوسف صغير بس كان فاهم كل حاجة، كان شايف بعينه المكان اللي كان المفروض يبقى امان ليه للأسف بقى سجن. حاول يقرب منها كتير، حاول يرضيها، حاول يندهلها ماما زي ما عيالها بيقولوا. هو كان نفسه يقولها لكن ردها كان قاسي عليه قوي. بقولك ايه، ما تقوليش يا ماما، انا اصلا مش امك خلاص ماتت. وتقفلها بجملة انت ما عندكش ام. تخيلوا طفل يحكي لي تفاصيل بالدقة دي كلها، شاف ايه في حياته الواد ده. الجملة دي كسرت يوسف من جوه. انت ما عندكش ام. بقى طفل عايش وسط ناس حاسس انه مش منهم، وهو حاسين ان هو مش تبعهم. بقى بيقعد في الأوضة لوحده طول الوقت يكلم نفسه، أوقات يطلع صورة أمه اللي أبوه كان مخبيها عنه ويكلمها. بس الصدمة الأكبر اللي خلت يوسف جاب آخره خالص هي الموقف اللي جاي. في يوم عيد ميلاد أخوه الصغير، البيت مليان زينة، كيكة محطوطة على الترابيزة، في ضحك، في هدايا، في لعب أطفال، ووسط كل ده يوسف واقف في ركن لوحده محدش شايفه. فكر يمكن لو قال لأخوه كل سنة وانت طيب زي ما هما بيقولوا، يمكن يضحكوا ويهزروا معاه، يمكن يحبوه، يمكن يفرحوه معاهم، أو هو يفرح معاهم للحظة. قرب من الترابيزة وبدأ يمد إيده زي الأطفال وياخد قطعة كيك. بس في نفس الوقت كانت إيد مرات أبوه قبل إيده، سحبت الكيك من بعيد وضربته على إيده وقالت له أنت بتعمل إيه؟ ده مش عيد ميلادك أنت، امشي يلا من هنا. وللأسف حتى الموقف ده أبوه ما شافوش. يوسف دخل أوضته منهار بيعيط وبيقول لنفسه ما أنا محدش بيعمل لي عيد ميلادي، أصلا محدش بيقول لي كل سنة وأنت طيب خالص، أنا نفسي يحبوني بس. في اللحظة دي كل حاجة جوه الطفل ده اتكسرت. طفل صغير واقف في عيد ميلاد أخوه، الكل بيضحك وهو لوحده في عز الزحمة ولوحده. ده احنا ككبار ما نستحملهاش. للأسف كانت دي لحظة التحول بتاعت يوسف، شخص مرفوض من كل عيلته اللي المفروض هم أمانه. من بعدها يوسف بدأ يتغير، بقى ما بيتكلمش، بقى بيقعد يبص للسقف بالساعات، دموعه بقت بتنزل وهو نايم، ويصوت بصوت مسموع وهو نايم وينادي على أمه. لحد ما في يوم من الأيام حصل انهياره الأول في المدرسة لوحده. لقوه في الأرض قاعد بيصوت وبيعيط وبيقول أنا مش عايز أبقى هنا، خدوني لماما. وانهار وما بقاش بيقول غيرها أنا عايز ماما، خدوني عند ماما. دخلوه لدكتور المدرسة اللي أكد إنها صدمة عصبية ومحتاجة تأهيل من دكتور نفسي. بقايا أهله بقى، مش هقول أهله، بدأوا يحسوا في الموقف ده إنه محتاج للعلاج لأنه بقى مريض، وجابوه المصحة عندي. وأنا اللي استلمت الحالة. لما شفته لأول مرة طفل عادي جدا، لكن منظره مش زي كل الأطفال. عارفين الشخص اللي يبقى عمره 20 وشكله 80؟ أهو ده يوسف، نظرة حد عجوز عاش سنين قهر، مقهور. سألته عن بيته، عن أبوه، لكنه فضل ساكت. فضلت أسأله يوم في التاني في التالت وهو واقف ساكت ما بيتكلمش، لحد ما في مرة فكرت إن أعكس المعلومة. قلت له يوسف أنت نفسك في إيه؟ لقيته ساعتها رفع عينه وبصلي وقال لي نفسي ماما تيجي تاخدني معاها، عايز أروح عندها بجد. جملة زي دي خضتني، جملة طالعة من طفل عنده 8 سنين بالمنظر ده. وساعتها انهار في العياط وبدأ يحكي لي كل اللي أنا حكيته لك دلوقتي كأنه واحد عنده 80 سنة مش بس 8. وعلى فكرة الولد كان بيشرح كويس قوي قوي، يعني نقدر نقول إن الولد ده ذكي جدا. أخدته في حضني، لقيته فجأة بيبادلني نفس الشعور وبيحضني بشكل جامد قوي، وقال لي أنا بحبك قوي، وعلى فكرة أنا لما أروح لماما هقول لها عليك إنك حلو. اكتشفت
إنه لأول مرة حد يحضنه من ساعة ما اتولد ووعي على الدنيا. حسيت للحظة إني تمنيت أكون أبوه، لأنه حنون جدا ومشاعره مشاعر بني آدم دافية جدا. صدقوني ما صعبش عليا خالص، ده كسرني من جوه. وقتها عرفت إن يوسف مش عايز يعيش. يوسف كان بدأ يحكي وبقى بيودع الحياة خطوة بخطوة، لحد ما في يوم بعد الموقف ده 5 أيام بس، للأسف لقينا يوسف في سريره ساكت هادي، وشه مبتسم جدا كأنه نايم، لكن في الحقيقة يوسف راح لأمه. أبوه لما عرف جه يصرخ يعيط يصوت، بس للأسف كان الأوان فات. ابنه مات وهو مستني حضن، مش من أي حد، حضن من أمه، لأنه مفيش حد في البيت يستاهل يحضن يوسف. بصيت له وقلت له بكل غيظ وبكل نرفزة: انت جاي تعيط دلوقتي؟ انت عمرك اصلا شفته؟ يا باشا يوسف بقاله عندنا 21 يوم، انت جيت شفته كام مرة؟ واقول لك على حاجة كمان، يوسف اول واخر حضن اخده في حياته كان من 5 أيام بس. اختيارك للغلط وعدم فهمك للحقيقة ضيع يوسف منك. هو انت مفكر ان الاب فلوس بس؟ ولا انت عيالك مش محتاجين منك قاعدة معاهم؟ اسمعهم، ولو ما كنتش هتعرف تسمعهم يا اخي ما كنتش خلفت وغلبتنا معاك. ده انا كدكتور حسيت ان ابوه اكتر منك يا اخي. 21 يوم يا بني ادم كأب، ابنك محجوز في مستشفى ما تجيش تشوفه؟ كان نفسي اضربه بجد. يوسف كان طفل جميل جدا، كان مجرد طفل كل ذنبه انه اتولد في بيئة ظلمته، الدنيا ظلمته والناس بدأت تقسى عليه لحد ما ضاعت رغبته في الحياة. بس أنا سؤالي هنا لمرات أبوه: أنت بجد هتعرفي تعيشي بعد كل ده عادي؟ يعني هتحطي دماغك على المخدة تنامي ولا كأنك ما عملتيش حاجة؟ طب هتقدري تشوفي عيالك بعد كده؟ طب ما فكرتيش للحظة إن الدنيا حياة وموت، أو إن هي دين تدان، وإنها في لحظة ممكن يبقى الموضوع ده في عيالك أنت؟ للحظة ما فكرتيش؟ أنا كدكتور يوسف حكيت قصته، كنت قايل لكم في الأول إن هي لي أنا وبس، بس كان لازم تتحكي وكان لازم الناس تسمعها. كان لازم يوسف ما يبقاش مجرد رقم في ملفات المرضى. يوسف كان إنسان، كان روح. يوسف كان إنسان يستاهل يتحب، لكن للأسف محدش في الدنيا حبه، فقرر إن هو يروح لحد بيحبه. ربنا يرحمه. دكتور كريم، النهاردة الاثنين 20 مايو 2024. ربنا يرحمك يا يوسف. اللي انا حكيته النهارده ده مش مجرد ملف في مستشفى نفسية وخلاص. اللي انا حكيته النهارده ده تقريبا موجود في نص البلد. ناس بتقسى وما بتفكرش ايه اللي جاي بكرة، وبني ادمين بتتحط في الاذى بدون اي سبب. بجد يوسف ما كانش حالة. يمكن انت تفكر ان دي قصة انا مألفها، ويمكن تفكر انها حقيقة. هل هي حقيقة ولا تأليف؟ انا سايب لك الحكم. المهم ما تنساش تتابع القناة عشان تسمع كل جديد. سلام.